سلام احبابي، نتمنى تكونوا كاملين بخير بصحة جيده. مهم هذا الفيديو صورته من شحال هادي وعاد دابا كتاب باش نحطو لكم. المهم بغيت نسولكم كيف الاحوال ديالكم، شنو كتعاودوا، كاين شي سفر للمغرب؟ انا ما غاديش نمشي هاد العام. المهم كلشي غالي وهذا صافي ما غاديش نمشي وصافي. غادي نخليكم هكا. هاد الفيديو صورته خلاص من شحال هادي وعاد دابا كتب باش نلوحو لكم في اليوتيوب. هنايا شديت الطريق، خديت الترام باش نمشي لاكسيون. كناخد جوج ديال الترام ماشي غير واحد. المهم مشيت ضربت فيه واحد الدويره هكا وشفت شنو كاين وصافي، ولكن خديت غير داكشي زعما اللي مشيت ليه، وكاينين شي حاجات اخرين ما لقيتهمش وصافي. وهنايا غير كنشوف هادشي اللي كاين، الديكور، الماعن، البلاطويات. انا ما عمرني صراحة خديت هادشي حيت انا ما عنديش فين ندير هادشي، ومع الدراري ما كاين فين نحط هادشي زعما ونعمر الدار غير نقول راه غير شريت شريت شريت. donc كناخذ غير داكشي اللي محتاجه. اما بالنسبة للماعن ما كناخذهمش، الا خديت غير شي حاجة قلالين اللي خاصيني، حيت انا داري صغيرة وما عنديش فين ندير فين نحط داكشي. واخا بغيت ندير ديكور ولا بغيت زعما ندير شي حاجة كنقول ان شاء الله حتى زعما يكتب ونتحول من هاد الدار، تما نشري زعما حاجات اللي عاجبيني وقدر المستطاع بلا عاوتاني ما نضيع الفلوس وصافي. المهم هنايا غير كنشوف شنو كاين وكنضرب الدويره وصافي بحال هكا. ايوا صافي، المهم بحال هكا وصافي. المهم راه كنقولوا صافي بحال هكا بحال هكا بحال هكا وصافي. خرجت هنا من اكسيون، خديت غير داكشي خلاص اللي قلت لكم لقيتو زعما، واللي ما لقيتهاش ما خديتهاش، ما خديتش زعما شي حاجات اخرين وصافي. هنايا جيت كنتسنى ترامواي باش نجي عاوتاني نركبو باش نرجع للدار. صافي هنايا راني دخلت للدار، ما خديتش، قلت لكم غناخذ غير داكشي اللي خاصني، واغلب الحاجات ما لقيتهمش. وخديت هاد les masques هادو تاع الوجه، ما عمرني خديتهم صراحة، وكيقولوا زعما زوينين، وخديت منهم هاد ثلاثة حيتاش كاينين زعما فيهم ثلاثة، وخديتهم كاملين باش نجربهم. وخديت هاد gel douche ديال ال coco، صراحة ريحته واعرة، مازال عندي لحد الان ريحته واعرة. كتلقاي ريحته غير في الدوش، كدوشي وكتخلي الريحة موراك زوينة وواعره في الحمام. مهم وخديت هاد les culottes لبنتي، حيت هادوك اللي عندها صافي راه خاص نرميهم. وخديت هاد التقشرات هادو اللي كيجيو قصارين، وخديت هاد ال papier هذا اللي كتلصقوه في زعما في الطبلة ولا تلصقوه فوق الزليج. المهم اي حاجة بغيتوها، انا بغيت نديرو لها الطبلة هذه حيت مسكينه مخدوشه في بزاف تاع البلايص، donc بغيت نديرو ليها باش هكا نبدل ليها المنظر شوية. المهم هنايا شديت عاوتاني الطريق، شديت جوج تاع الترامواي باش نمشي لبلاصه فاش كاينه كيابي، ال magasin تاع كيابي. بغيت نبدل شي حاجات ديال بنتي وناخذ في بلاصها شي حوايج اخرين وصافي. خلاص بنتي ما كايناش عندي هاد النهار، زعما كاينه عند جداتها باش هكا نلقى باش نخرج وزعما نقضي الاغراض ديالي. وصافي مشيت مع ولدي. مهم كنضرب هكا دويره في كيابي غير كنشوف شنو كاين وهذا، وصافي بديت كنشوف شنو غادي نبدل ليها وشنو غادي ناخذ ليها. المهم صراحة كاينين بزاف تاع الحوايج، وهاد الحوايج اللي دايرين ال promotion راه زعما حيت قلت لكم هاد الفيديو دابا قديم زعما، كاينين الحوايج اللي سخان زعما. اما دابا راه قريب يكون les soldes، وقيله في 29 في الشهر ولا 28 فاش كيبداو les soldes ديال الصيف. اما هاد زعما هاد les soldes اللي كاينين هنايا راه غير داكشي زعما اللي قديم زعما وسخانين، ما ينفعوش لهاد الجو هذا اللي سخون دابا. وصافي مهم كنشوف شنو كاين وصافي نخليكم مع الفيديو بحال هكا حتى تشوفوا اشنو خديت في اشنو بدلت واشنو خديت. المهم هنايا صافي رجعت للدار باش هكا نوريكم اشنو خديت، ما وريتكمش اشنو رديت. المهم هاد الكسيوات هكا خديتهم لهاد الوقيته الصيف، خديت ليها غير جوج، اولا نشري لها هكا واحد 3 باش هكا دوز بهم الصيف كامل صافي حتى la rentrée عاوتاني، ونشري لها عاوتاني الحوايج ديال la rentrée زعما ديال المدرسة. وهكا وصافي خديت لها هاد الكسيوه هادي اللي كيكونوا فيها ديك التفيفيحات بالاحمر وفيها خطوط bleu marine، وخديت ليها هاد ما عرفتش شنو كيقولوا لهاد السريولات اللي كيجيو قصارين شوية. المهم خديت ليها حتى هما جوج، حيتاش ما عندهاش شورطات دابا اللي تلبس زعما. ومهم خديت ليها جوج من هادو، وخديت لها عاوتاني جوج ديال التيشيرت عاديين. كلشي هادشي راه عادي زعما، ما كاينش شي حاجة نقول لكم راه غاليين ولا هذا. هادشي زعما les prix ديالهم زعما رخاصين وفي متناول الجميع وصافي. المهم باش تلبسوهم في هاد الصيف عاوتاني راه هادشي غتلبسو دابا ومن بعد ما غاديش تلبسو. وصافي خديت ليها جوج ديال التيشيرت، واحد في الاحمر وواحد في الكحل، حيت ما عندهاش هاد جوج الالوان ما كاينينش عندها، خديتهم ليها باش هكا حتى الا ما لبساتهمش برا تلبسوهم غير في الدار، وهكا باش ندير ليهم التناسق. واخا دابا زعما في هاد الوقيته هذا راه ما غاديش تلبس ما غاديش تلبس زعما التيشيرت والكسوة، ماشي هذيك الوقيته فاش صورت الفيديو راه مازال الحال زعما بارد شوية، ماشي عاوتاني بزاف. ومهم خديت ليها التيشيرت زعما باش يجي مع ديك الكسيوه مع ديك التفيحات الحمرين، وخديت ليها هاد الشورت هذا في bleu marine، حيت دوك الخطوط اللي كاينين في الكسوة اللون ديالهم bleu marine ماشي الكحل. وهاد الكسوة عاوتاني هادي بغيت ننسقها مع داك الشورت الطويل، هما نفس اللون زعما، وما لقيتش داك اللون البرتقالي في دوك الشورتات، لقيت غير هذا وجا معاها. وصافي. كنت خديت ليها في العمر ديال 5 سنين، وزعما هي دابا راه عندها 3 سنين. في الدخول زعما المدرسي الاخر غتكون عندها 4 سنين. donc دائما كناخذ ليها زعما la taille اللي تكون كبيرة وتجيها وافيه، زعما ما تكونش مضيقه عليها. المهم كنوريكم شوية ديال التناسق. واخا هاد الكسوة هذا راه ما جاتش مع هذاك التيشيرت في الكحل، كيجي معاها في البيض، اما الكحل ما جاش معاها. المهم هادشي اللي بدلت ليها زعما. وغادي يجيو معاها هاد القشرات اللي خديتهم الصباح. وصافي هنايا كنوريكم كي جا التناسق زعما ما تضحكوش عليا. وصافي بحال هكا جاو صراحة زوينين، كتلبسوهم دابا. المهم زوينين دابا، واخا دابا راه ما كتلبس داك التيشيرت الاحمر، كتلبس غير الكسيوه وداك الشورت. وحتى هادي جات زوينة حتى هي، واخا عاديين، ولكن التوب ديالهم مبرد وزوينين، زعما يصلحوا لهاد الصيف اللي كاين الحرارة. ايوا المهم بحال هكا. وصافي هادشي اللي كاين. وغادي نوريكم كذلك انني خديت ليها هاد les gilets هادو. المهم خديت ليها في la taille ديال 6 سنين و5 سنين، ما شفتهمش حتى جبتهم من الدار. وصراحة زوينين بزاف و pratiques، كيجيو مع اي حاجة. المهم مزيانين بزاف، مزيانين. المهم غادي نخليكم دابا حتى لشي فيديو اخر ان شاء الله. ومهم تهلاو في راسكم، وان شاء الله غادي نحط فيديو في القريب ان شاء الله. المهم اللي ما اشتركش القناة يشترك وفعلوا الجرس وديروا j'aime الفيديو ديالي. يلا نقول لكم دابا بسلامه.